زيارة وارثين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا وارث آدم صبغة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كريم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد يا حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن الثاني والبتر الموتون، أشهد أنك قد قمت الصلاة وأتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت فيه يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاف الشامية والأرحام المتقرة، لم تتجزك الجاهلية بأنجاسك ولم تلبسك من مدلجمات ثيابك، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ملك كلمة التقوى وعلام الهدى والحرمة الوسطى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمنون وبإيابكم موقنون بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سر
وأمري لأمركم متبع. سلامات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زيارتي شهداء الأكبر. السلام عليك يا ابني رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارتي شهداء كربلاء عليهم السلام. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء. السلام عليكم يا أصفياء الله وأبداء. السلام عليكم يا أنصار الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح الأمين. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي تبتم وتوبت الأرض التي في قد دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زيارتي أبي الفضل. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله. أشهد أنك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وألحقكم بدرك الجحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.